دخلنا الرقة، مدينة الرقة، دخلناها من الجهتين الشرقي والغربي، سيطرنا على 35% من مساحة الشلبية. معنويات رفاقنا كثير عالية، تقدم كثير، عم يتقدموا الرفاق وإن شاء الله منصورين. Taxa Meşleb halvir godike 30 kilometre di navbera me û taxa Meşleb de heye. Şeva.